السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم من جديد في القناة تاعنا. ما تنساش خوتي j'aime، اشتراك في القناة كما العاده. خلونا نشوفوا كل جديد وكل حصري لاتحاد العاصمه. اليوم راح نحكوا على قرعه الكاس الكونفدراليه الافريقية ومجموعة اتحاد العاصمة مع من طاحت. خوتي نبداو خوتي على بركة الله. المجموعة قوية لاتحاد خوتي. نبداو على راس المجموعه، هي اتحاد العاصمه، هي اسمها جي فيتشرز المصري وسوبر سبورت جنوب افريقيا والهلال الليبي. هذه هي المجموعة اتحاد العاصمة في كأس الكونفدرالية الافريقية ولا كأس الكاف، هذا هو اللقب الثاني لها. المهم خوتي كما تشوفوا المجموعة، اعطونا الحظوظ اتحاد العاصمة في هذه البطولة. تبان لي في القرعة هي أصعب مجموعة، هي مجموعة اتحاد العاصمة. أعطونا الرأي تاعكم، est-ce que صعيبة ولا لا؟ لا، أنا تبان لي خوتي مجموعة صعيبة وقوية، خاصة نادي فيتشرز المصري. وحاجة شابة خوتي، الفريق راح يتفادى التنقلات المتعبة، تنقل واحد هو لجنوب افريقيا اللي بعيد بك خوتي. هذا ما كان قادرين عليها، عندنا les joueurs، عندنا ثقة فيهم، ان شاء الله قادرين عليها خوتي، وان شاء الله راح يتسقم المستوى ونشوفوا اداء جيد من اتحاد العاصمة. خوتي كما لمحنا مقبلة، الجانب الايجابي في القرعة هو تواجد فريقين عربيين، حاجة شابة، حاجة ما تتعبش خوتي، وما نلقاوش مشكل أكثرية عند نادي أندية عربية عفوا خوتي. ومواجهة فيوتشر المصري اختبار جيد لاتحاد العاصمة، ونشوفوا إذا راه جاهز ولا لا لا للحفاظ على اللقب، est-ce que يقدر النجمة الثالثة ولا لا. وتنقل إلى جنوب إفريقيا هو صعب نوعا ما، mais خوتي الملاعب ثم جودة مليحة وتساعد الفريق تاعنا، هذه حاجة إيجابية أيضا في التنقل إلى جنوب إفريقيا، افضل من تلعب في الطوغو ولا تنزانيا ولا غيرها، راكم فاهمين خوتي. والميدان هو اللي يبقى فاصل خوتي، هذه هي الحكاية. اعطونا خوتي الراي نتاعكم في المجموعة هذه، est-ce que قادر عليها اتحاد العاصمة ولا لا لا؟ خلونا الراي تاعكم في التعليقات. انا شخصيا خوتي عندي ثقة كبيرة في مدرب والجنرال عبد الحق بن شيخه في اتحاد العاصمه، ان شاء الله راح يقدر لها ويحافظ لنا على اللقب. عندي ثقة كبيرة فيه سبحان الله خوتي، وعندي تفاؤل بزاف مليح، وديما ديما ديما خوتي التفاؤل نتاعي ما خرجنيش خايب، والناس اللي تبعت الفيديو تاعي من قبل راهي شايفه. بشرط خوتي وهو ان شاء الله يرجع مستوى الفريق كما تعودنا عليه الموسم اللي فات، ان شاء الله يرجع يا خوتي وراح يدافع على اللقب بجدارة. المهم خوتي لحقنا نهاية الفيديو، ما تنساش j'aime، اشتراك في القناة اذا ما كنتش مشترك، وراح نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، كل جديد وكل حصري لاتحاد العاصمة، والسلام عليكم.